السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نحاول نخدم معكم واحد التمرين، واحد ليكزارسيس اللي شامل بالنسبه للدرس ديال الحدوديات اولا لي بولينوم، وغادي نشوفوا فيه وغنستعرضوا فيه بزاف ديال القواعد اللي درناهم في الدرس عفوا. فايت لي خليت لكم فيديوهات ديال الكور وحتى دي زيكزامبل، فهاد ليكزارسيس هذا حتى هو غادي يكون تتمه لهذوك لي فيديو. اذا نبداو غنشوفوا بالنسبه لليكزارسيس. عندنا التعبير ديال P de x et on va vérifier que 0 n'est pas un racine du polynôme P de x. إمتى كيكون un nombre est un racine d'un polynôme؟ إلا عوضنا هذاك لو نومبر عوضناه ب x وكنلقاو هذاك P ديال داك العدد كتساوي صفر، في هذه الحالة فكيكون داك العدد هو racine. Alors دابا باش نبينو بلي 0 n'est pas un racine du polynôme P de x, on va calculer P de 0. Alors, on va remplacer x par 0. 2, 0 à la puissance 4, moins 9, 0 à la puissance 3, plus 14 fois 0 à la puissance 2, moins 9 fois 0, plus 2. Alors, عندنا 0, 0, 0, 0. أي عدد في 0 راه 0. إذن غتبقى عندي 2. 2 différents de 0. Donc, 0 n'est pas un racine, de P de x. D'accord? Nous avons la question 2. Montrez que si alpha est racine du polynôme P de x, alors P de 1 sur alpha est aussi racine du polynôme P de x. Alors, شنو كنديرو فاش كيكون قلنا un nombre est un racine d'un polynôme، خصنا فاش نعوضو داك العدد في البولينوم خص تخرج لينا 0. alors باش يكون عندنا P de alpha racine، اذا غتولي عندنا P de alpha تيغال 0. علاش قالوا لنا alpha est racine du polynôme P de x. d'accord. alors دابا شنو غادي ندير؟ غادي نعوض الفا. اذا غتولي عندي P de alpha تيغال 2. هادي قلنا راسين الفا راسين. داكشي علاش كتبت هاد الكتابه، هو قال لك مونطري كو سي الفا اي راسين الوغ اوسي 1 سور الفا اي راسين. الوغ غادي نمشي نعوض الفا. اذا نتولي عندي 2 الفا à la puissance 4 moins 9 fois alpha à la puissance 3 plus 14 à la puissance alpha à la puissance 2 moins 9 fois alpha plus 2. alors هادشي كامل قلنا كيساوي 0. علاش؟ لان P de alpha tout simplement racine. d'accord. دابا شنو غادي غنمشي نحسب P de 1 sur alpha ونشوف شحال غتعطيني. P de 1 sur alpha égal à 2 fois 1 sur alpha à la puissance 4. غير واحد التذكير، فعندنا الا كانت 1 sur الفا كلها أس 4 فكتساوي 1 أس 4 على الفا على puissance 4. فهمتوا؟ لا puissance قلنا كتمشي للفوق البسط والمقام بجوجهم. الوغ بويسك 1 عندنا عدد موجب، اذا 1 على puissance 4 تيغال 1. داكشي علاش 1 على puissance على الفا على puissance 4 كندير نيشان كتساوي 1 sur الفا على puissance 4. باغ كونطخ قلنا الا كان عندنا موان 1 على عنده واحد لا بويسونس، حتى كنمشيو نشوفوا الزوجيه ديال هاد البويسونس عاد نقدروا نحكموا. بما ان 1 اللي هو عدد موجب، فواحد اس اي عدد كيف ما كان داك العدد فكيبقى ديما كيساوي 1. صافي. داكشي علاش نيشان هنا غادي نبقى ندير 1 سور الفا، يعني راه ديك البويسونس راه كاين عليهم بجوج، ولكن بويسك 1 ما عندناش فيه مشكل فكنمشي نيشان الالفا. إذا moins 9 fois 1 sur alpha puissance 3. Alors on كمل 14 fois 1 alpha au carré moins 9 sur alpha plus 2. alors هنا خرجت حسبت P ديال 1 sur alpha. alors شنو غادي ندير من بعد؟ كنحاول نعمل
اولا غادي نحاول نوحد المقام بحيث المقام الموحد غيكون لي هذا المقام الكبير هو الفا لا بويسونس 4. اذا غنمشيو كلشي نردوه لتحت ا لا بويسونس 4. اذا هذه غتولي عندي 2 بوحدها موان 9 على يعني عندي الفا لا بويسونس 3. دونك شحال خصني باش نوصل الفا اس 4؟ خصني 1. اذا غنضرب الفوق والتحت موان 9 على الفا اس 3 باش تولي عندي هنايا الفا اس 4. غنضرب الفوق والتحت. اذا غنضرب هنا في الفا وهنا في الفا باش تولي عندي موان 9 الفا. داكوغ. اذا غتولي عندي تما موان 9 الفا. بالنسبه ل 14 عندها جوج دونك خاصها جوج بلس 14 الفا au carré moins 9 fois alpha puissance 3 حيت عندها وحده et 2 ما عندهاش دونك غنضربها 2 alpha puissance 4. ودابا لاحظوا معايا اشنو خرج ليا هادشي كامل على alpha la puissance 4. الا شفنا P2 alpha اش كتساوي 2 alpha اس 4 moins 9 alpha 3 plus 14 alpha à la puissance 2 moins 9 plus 2. اذا هذا التعبير هو هذا التعبير. اذا خرجت لي ان P ديال 1 sur alpha تيغال P ديال alpha على alpha à la puissance 4. et puis كيفاش دايره هاد P de alpha et puisque P de alpha t'égale à 0 parce que alpha est un racine, on dira alpha racine de P de X. إذا شنو غيولي يساوي ليا P ديال 1 sur alpha غتولي تساوي ليا 0 sur alpha la puissance 4. دونك غتساوي ليا 0. اي بويسك فاش عوضنا حنا P ديال واحد العدد لقينا كتساوي 0. اذا هذاك العدد راه غاسين. الوغ بما ان P ديال 1 sur alpha كتساوي 0 alors 1 sur alpha est aussi racine de P de X. D'accord. دابا هنا كنلعبوا حول المفهوم ديال الغاسين ديال الجذر. جذر حدوديه. الا عوضنا لك الحدوديه بداك العدد ولقينا كيساوي صفر اذا هذاك العدد راه جذر. اذا هادشي اللي حاولنا نبينو هنايا. انطلقنا من ان P دو الفا غاسين يعني P دو الفا تيغال 0. عوضنا P دو الفا بالقيمه ديالها. فاش مشينا حسبنا P ديال 1 سور الفا لقينا كيساوي ليا P دو الفا نفس التعبير ديال P دو الفا على واحد الفا على بويسونس 4. دونك 0 على شي عدد ديفيرون دو 0 فهو كتساوي 0. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي. الوغ دابا غندوزو الكيستيون 3. Vérifiez que 2 est racine du polynôme P de X. الوغ قلنا باش يكون واحد العدد اللي هو غاسين اشنو خصنا نفيريفيو. خصنا نمشيو فاش نحسبوا الحدوديه ديال هذاك العدد نلقاو كتساوي صفر. اذا غنحاول نحسب P ديال 2 اش غتساوي لي. غنعوض 2 في البولينوم 2 fois 2 la puissance 4 moins 9 fois 2 la puissance 3 pardon plus 14 fois 2 puissance 2 moins 9 fois 2 plus 2. اذا شنو غادي تعطيني هذه فاش كنعوض 2 اذا غتولي عندي 2 la puissance pardon alors غتولي عندي تما 31. اذا هنا 31 moins 72 plus 56 moins 18 plus 2. alors فاش غتحاولوا تحسبوا هذه بالكالكولاتريس غتعطيكم كتساوي 0. alors فيريفي هذه وغتلقاوها كتساوي 0 et puisque P ديال 2 égale à 0 alors donc 2 est racine du polynôme P de X. D'accord. صافي. alors maintenant ندوزو للكيسيون 4. شنو كيقول لنا en effectuant la division euclidienne de P de X par X moins 2 trouver un polynôme
بي كيو دو اكس. الوغ فايت لي درت واحد الفيديو باش نحددو كيو دو اكس، فعندنا 3 ديال الطرق. راه غنخلي لكم فيديو اللي حددت فيه كيفاش نقدروا نخرجوا كيو دو اكس بثلاثه ديال 3 ميثود، وبيناتهم بيان سور لا ديفيزيون اوكليديان اللي كتبان كلاسيك وسهله بزاف للناس اللي يمشيو ليها. بغيتو تخدموا بالميثود ديال اورنر او لا ميثود العاديه، فسيروا شوفوا الفيديو باش تعرفوا كيفاش حددتهم بطرق اخرى. دابا انا هنا غادي ندير ديفيزيون اوكليديان. الوغ فاش غادي ندير بي دو اكس، عندي 2 اكس اس 4 موان 9 pardon x à la puissance 3 plus 14 x moins 9 x plus 2. غادي ندير لها الديفيزيون x moins 2 حيت قالوا لي الوغ فقط واحد التذكير. فاش كيكون مثلا واحد الفا غاسين دو بي دو اكس، الوغ بي دو اكس كنقدر نكتبها على شكل اكس موان الفا فوا واحد كيو دو اكس اخرى. اذا هنا كتكون واحد الموان، فهذه هي اللي بعض المرات كترونكم فاش كنقول لكم بينوا بلي مثلا واحد البولينوم ديفيزيبل باغ اكس بلس 1، يعني ان موان 1 هو اللي غاسين ماشي 1، حيت ديما فاش يكون غاسين الوغ كنديرو هنا كتكون واحد لو موان سابقه صافي. اذا هذه غتحاولوا تكتبوا على الشكل ديال اكس موان واحد العدد اللي هو موان 1. عاد كنقدروا نقولوا بلي موان 1 هو اللي غاسين ماشي 1. المهم هذا فقط ردوا ليها البال، راه كاين اللي كتلفوا. اذا لما قلنا 2 اصلا غاسين، اذا فاش غندير لا ديفيزيون راه خصني نلقى لو ريست خصو يكون كيساوي 0 حيت راه ديفيزيبل بار اكس موان 2 صافي. دابا غادي ندير لا ديفيزيون اوكليديان عاديه. عندي 2 اكس على بويسونس 4 اي اكس وحده، دونك غندير 2 اكس اس 3. اذا 2 اكس اس 4 moins 4 x اس 3. alors 0 moins 9 moins 4 c'est moins 9 plus 4 هي moins 9 قلنا plus 4 donc غادي تولي moins 5. داكوغ. اذا عندي غنهبط الاخرى اللي هي زائد 14 x au carré moins 5x au carré اللي هي moins 5x os 3 moins 10 pardon moins في moins هي plus 10x au carré 0 plus 14 moins 10 اللي هو 4x au carré. هبط هذه هي moins 9x d'accord plus 4x إذا 4x au carré moins 8x تعطيني 0 moins مع moins هو plus إذا moins x وغادي نجيب plus 2 اللي هي moins 1. إذا فاش غنضربها moins x plus 2 سي 0 alors le reste 0. إذا هذه هي q de x. alors قاليلا حدد q de x فحددناها لقينا q de x تيغال q de x تيغال 2x puissance 3 moins 5x carré plus 4x moins 1. c'est bon. حددنا q de x. هذا هو الكيستيون. trouver le polynôme. alors 5 on déduire que q de 1 sur 2 est égal à 0. alors اشنو غادي تفكروا دابا؟ بينا بلي 2 غاسين ودابا قال لي نحسب حتى ديال 1 sur 2، يعني هذيك التعبير ديال q ديال 1 على 2 كتساوي 0. اذا 1 على 2 هو جذر الكيو. فيا شفتوا الكيستيون الثاني حددنا الا كان الفا غاسين راه حتى 1 سور الفا حتى هو غاسين. الوغ دابا الا قلنا لقينا 2 غاسين اذا 1 على 2 حتى هو غاسين. هادشي فين؟ في بي دو اكس. اذا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نعوض بي ديال
1 على 2. الوغ عفوا هاد الحل القاعده اولا هاد الخلاصه اللي انا جبتها من الكيسيون دو، حيت حنا ديجا قلنا الا كان الفا غاسين راه حتى 1 على 2 حتى هو غاسين، ولكن بي دو اكس هاد المره بغيت نبينها بلي 1 سور 2 غاسين كيو دو اكس. غادي نشوفوا كيفاش نديروا لها. اذا الا عوضنا بي ديال 1 على 2 غادي نعوض بي ديال 1 على 2 وغادي نشوفوا شحال غادي تعطينا. خصها نورمالمون تكون كتساوي صفر لان حتى هي غاسين بويسك دو حتى هي غاسين. داكوغ دونك غادي قلنا غتكون كتساوي 0 و بي دو اكس شنو كتساوي؟ بي دو اكس على حساب هذا كتساوي اكس موان 2 فوا كيو دو اكس. داكوغ اذا شنو غادي ندير؟ قلنا بي حتى ديال 1 على 2 غادي نعوض 1 على 2 بحال هكا. اذا بي ديال 1 على 2 غتساوي ليا 1 على 2 ناقص 2 مضروبه في كو ديال 1 على 2. اكس عوضتها ب 1 على 2 صافي. هادشي اللي درت. اذا شنو هي 1 على 2 ناقص 2؟ الى وحدت المقام ناقص 2 اللي هي 2 غنضربها في 2 في 2، دونك 1 ناقص 4 على 2 كتساوي ناقص 3 على 2. كي دايره ناقص 3 على 2 ديفيرون دو 0. داكوغ الوغ قلنا هاد الشيء كيساوي صفر. الا قلنا ا فوا بي كتساوي صفر، اذا يا اما ا كتساوي صفر او بي كتساوي صفر. هنا انا عطيتك بلي بي ديال 1 على 2 كتساوي صفر و بي ديال 1 على 2 كتساوي واحد العدد مضروب في واحد العدد. اذا لقينا هادي ديفيرون دو 0. اذا ما يمكنش حتى هادي تكون ديفيرون دو 0، خص هادي هي اللي تكون تيغالا 0. نتمنى تكونوا استوعبتوا هادي. فاش غنقول لك ا فوا بي راه كتساوي صفر، ضروري واحد فيهم غيكون كيساوي صفر اولا بجوجهم كيساوي صفر صافي. اذا لقينا هادي ديفيرون دو 0. الوغ دونك راه نيشان يعني هادي راه حاجه بديهيه، راه كو دو 1 على 2 هي اللي كتساوي 0. دونك هذا هو الريبونس ديال كيستيون 5. قالوا لي ديدوير كو ديال 1 على 2 هي اللي كتساوي 0. فقلنا بي ديال 1 بما ان دو غاسين حتى 1 على 2 غاسين ديال بي دو اكس. انطلاقا من كيستيون 2 قالنا الا كان الفا غاسين حتى 1 على الفا حتى هو غاسين. اذا الا كان غاسين يعني فاش غندير بي ديال هذاك 1 على 2 اللي هو غاسين خصها تساوي ليا الصفر، و بي دو اكس على حساب القسمه الاقليديه فهي اكس موان 2 فوا كي دو اكس. اذا لا عوضت اكس ب 1 على 2 خرجت لي هادشي. فاش مشيت حسبت هذا العدد لقيتو ديفيرون دو 0. اذا سورمون غتكون هذه هي اللي تيغالا 0. داكوغ الوغ ندوز لا كيستيون 6. La question 6. Déterminer les réels A, B, C tels que Q de X. قلنا لقينا بلي 1 على 2 غاسين، اذا نقدروا نعملوا بواحد على 2. اذا Q de X غتساوي ليا X moins 1 sur 2 fois AX au carré plus BX plus C. ديما فاش كنديروا القسمه الاقليديه هاد Q de X قلنا كتكون الدرجه ديالها اولا الدوغري ديالها ناقص على الدوغري ديال كو. كو دو اكس الدوغري ديالها هي 3، الوغ الدوغري ديال هاد عاوتاني القسمه ديالها نفسها غتكون هي 3 موان 1 اللي هي 2. هي لقينا هنايا اكس على بويسونس 2. قالوا لي نديتيرميني ا و بي و سي. الوغ شنو غادي نديرو؟ تو سامبلومون غنمشي ندير لا ديفيزيون اكليديان. اون فا افيكتوي ولا نقولو اون افيكتويون en effectuant la division euclidienne de Q de X par X moins 1 sur 2. Alors غادي نديرها عندي 2x sur 3 moins 5x au carré plus 4x moins 1 غنقسمها على x moins 1 sur 2. alors كيفاش غنحصل على هاد 2x sur 3؟
فاش غادي نضربها؟ غادي نضربها في 2 x au carré. Donc 2x au carré تعطينا 2x à la puissance 3. Bien. Alors هذه fois هذه 2 moins على 2 غتمشي، دونك غتكون تبقى عندي moins x au carré. إذا 0 moins 5 plus 1 اللي هي moins 4x au carré plus 4x. alors غادي ندير moins 4x عطيني moins 4x au carré plus 2x moins غتبقى عندي 2x moins 1. دونك غنضربها في 2 اللي تعطيني 2x 2 fois 1 2 هي moins 1 0. اذا الا درت هو قال لي حدد ا و بي و سي، اذا غادي غنقارن هذه اللي هي ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. اذا ا شنو غتساوي؟ كنمشي نشوف هذوك اللي حدا اكس كاري شنو حداها جوج، اذا ا هي جوج. بي كاينه حدا اكس، شكون اللي حدا اكس؟ 4، اذا بي كتساوي ناقص 4. سي بوحدها، اذا سي كتساوي جوج. اذا هكا كيفاش كنحدد ا و بي و سي. صافي. alors ندوزو لا question 7. alors la question 7, on déduire une factorisation du polynôme p en polynôme de degré de premier degré. alors شنو اللي بغاو p لحد ساعه p شنو كتساوي؟ غادي نجيو ونرجعو هنايا. هادي خرجت لي كتساوي x moins 1 sur 2 fois 2x au carré moins 4x plus 2. غنشوفو كيفاش نقدروا. اذا p de x شحال شنو كتساوي؟ ما الاول شنو لقينا p de x؟ لقيناها لقينا الغاسين ديالها هو 2 ياك فيريفي كو 2 لا كيسيون 3. اذا p de x كنكتبها على شكل x moins 2 fois q de x. داكوغ q de x من بعد كيفاش كتبتها على شكل حتى هي فاكتوريزيتها par x moins 1 sur 2. اذا غلقيتها ثاني كتساوي مضروبه في x moins 1 sur 2 في 2x au carré moins 4x plus 2. alors شنو لقينا هنايا؟ لقينا p de x sous forme de فاكتوريزينها، ولكن هنايا الدوغري ديالها هاد البولينوم 1، هاد البولينوم 1، ولكن هاد البولينوم 2 دوغري ديالها 2. ولكن شنو انا بغاوني ندير واحد الفاكتوريزاسيون نردها سو فورم دي فاكتور، يعني جداء ديال بزاف ديال الحدوديات، ولكن كل حدوديه خصها تكون فقط دو دوغري 1. اذا دابا خصني هادي نعملها. كيفاش نقدر نخرج هادوك الحدوديات، اولا كيفاش غادي نقدر نخرج هادوك المعاملات باش نقدر نعمل هادي؟ الا كتعرفوا قبل فكنا الا بغينا نحلوا واحد المعادله شنو كنا كنستعملوا لو دلتا. الوغ دلتا شنو كيساوي؟ باش نحلوا واحد المعادله من الدرجه الثانيه كنديروا الدلتا هي بي او كاري موان 4 ا سي. اذا شنو هي بي او كاري عندنا؟ ناخذوا هاد المعادله هادي ونخدموا عليها. بي عندنا هي موان 4، اذا موان 4 او كاري موان 4 فوا ا اللي هي جوج فوا سي اللي هي جوج. اذا 16 ناقص 4 في جوج 8 في جوج 16 pardon moins 4 assez. alors كتساوي 0. اذا هاد المعادله عندها حل واحد اللي هو x كيساوي moins b sur 2a، حيت لقينا دلتا كتساوي 0. شنو هو بي؟ هو 4، اذا موان 4 على 2 فوا 2، اذا غتعطيني 4 سور 4 اللي هو 1. دونك هذه الجذر ديالها اذا و1 كتسمى، اذا هذا غاسين
ديال بولينوم. مثلا h de x نسميها هي h de x كتساوي 2x كاري موان 4x بلس 2. داكوغ. اذا كنديروا هاد الدلتا باش نخرجوا حلول، وهذوك الحلول راه هما الجذور. فهمتوني زعما؟ اذا دابا غادي نقدر ندير الفاكتوريزاسيون 2x كاري موان 4x بلس 2، حيت الا عوضتو هنا بواحد غتعطيك 2 موان 4 بلس 2. باردون 1 صافي. قلنا فاش غتعوضها غتلقى 2 موان 4 بلس 2، دونك 4 موان 4 اللي هي 0. الوغ ان غاسين ديال هذيك البولينوم اذا نقدر نعملها. اذا 2x كاري موان 4x بلس 2 فاش غندير لا فاكتوريزاسيون بار x موان 1 تعطيني 2x موان 2x 0. الوغ موان 4 بلس 2 لان هنا موان هي موان 2x بلس 2. اذا موان 2 اللي هي موان 2x بلس 2 اللي هي 0. الوغ هذه نقدر نعملها. اذا غتساوي ليا قلنا x موان 2 فوا 2x موان 2. فالبلان هنايا هو كيفاش قدرت نخرج انا غاسين وما عطاونيش هو زعما هما اللي عطاوني لو شوا. دونك كنمشيو كنحاولوا نحلوا المعادله والحلول ديالها هو اللي كنقدروا نعملوا بهم. عطاني عندها حل وحيد هو واحد. اذا قدرت نعمل بواحد ونخرجها سو فورم دي فاكتوري سو فورم دي بولينوم دو بروميير دوغري. دونك دابا اون جينيرال غادي ندير واحد الخلاصه عامه باش نخرج بي دو اكس كامله. اذا غادي نجي x moins 2 fois x moins 1 sur 2 fois x moins 1 fois 2x moins 2. اذا حد ساعه قدرت انني نعمل بي دو اكس ونردها معامل ديال الحدوديات من الدرجه الاولى.